حلو هذا الفلتر. تقييم مستوى اللاعبين بهذا الموسم، راح نخلي اوسمين هنا، مودريتش نخليه هنا، مولار هنا، شواميني هنا، ديونج نخليه هنا، هالاند نخليه هنا، سون نخليه هنا، هذا ما اعرفه هنا، راموس ما ادري شو اسمه هذا هنا، هافرز هنا، كريستيانو رونالدو هنا، فينيسيوس هنا، هنا برناردو سيلفا هنا، كيميتش هنا، هنا، ايه هنا، هنا، هذا هنا، نيمار نخليه هنا، فان دايك هنا، ديباي هنا، ليفاندوسكي هنا، رودريجو هنا، صلاح هنا، راشفورد هنا، بيدري نخليه هنا، كريزمان هنا، دي برويني هنا، موسيالا هنا، كاسيميرو هنا، ليونيل ميسي هنا، واندرسون معقولة نخليه هنا؟ ما نخلي اندرسون، نخليه هنا بعد ماكو فراغ. خلاص الفلتر. شنو رايكم؟ بس اندرسون نطلعه، نطلع اندرسون ونخلي بمكانه محمد صلاح. شنو رايكم بالفلتر؟ خلونا like ومتابعة.